لعشاق الطويجنات جبت لكم هاد الطويجين الرائع بزاف، كيجي لذيذ. الا جربتوه انا متاكدة غادي تعتمدوه حياتكم كاملة. ناخذ كمية من la dinde نرحيوه وندوزو نضيفو عليه حبه من الجزر، يعني ما تكثروش بزاف. وكنضيف القزبر والمعدنوس، وعندي كذلك البصله اللي حتى هي رحيتها مع شوية ديال زيت الزيتون، فما غاديش نزيد نضيف زيت الزيتون. فهنايا كنزيد نضيف الملح وكذلك القزبره والسكنجبير والخرقوم وشوية ديال الكمون، وغادي نخلط الكل جيدا وندير منهم كواري. الطاجين ديالي اللي كان déjà سخن كنضيف عليه الزيت من الطماطم اللي كنت déjà حكيته، ونفس العطريه اللي درناها في la dinde ديالنا هي غادي نزيدو نضيفوها. ايه هو نزيدو عليها التحميره اولا الفلفل الاحمر. كنحرك الكل جيدا، نخليهم يتشحروا واحد شوية، ومباشرة غادي نفرغ فيه هذوك الكويرات ديالي، وما غاديش نزيدو نضيفو عليه لا ما لا حتى شي حاجة. خليوه على نار مهيله يطيب على خاطر خاطرو، قلبوه من الجهة الاخرى باش يتسوى الطياب ديالو. ما كيطيب الطاجين ديالنا ونحسو به نشف، كنزيدو نضيفو عليه حبات ديال البيض كيطيب يكمل الطياب ديالو ونطفي عليه وتاكلوه بالصحة.